السلام عليكم أصدقائي وصديقاتي. اليوم سوف نقدم لكم إكزرسيس الدرس ناتيونال دو جيميتريك. غالبا تكونوا كتبتوا الدرس وفهمته لكم الأستاذة في القسم. المقرر المفيد اون ماتيماتيك بروميير اني كوليج. صفحه 28 اكزرسيس 22 اوبزرف لا فيكور سويفو. هذا الرسم اصلا خصكم تكونوا راسمينو وفاهمين كيفاش ديروا التصميم. الله يجعلهم complete avec appartient à oh n'appartient pas à appartient y est un thème l'ensemble dit observe avec appartient à oh n'appartient pas à avec un قبيله y est un thème هذه ثلاثه مقلوبه ديالو كذلك ولا تنتمي فيها او فوقها واحد شريطه واحد سيغمون.